بص يا معلم، عندي لك خبر مهم جدا. الفضة بقت أغلى من الكنافة بالمانجا، الأسعار طايرة لفوق بشكل مجنون، والسؤال اللي محير الكوكب كله دلوقتي وقت الشراء ولا لسه هستنى؟ في الفيديو ده هنعرف كل حاجة عن أسعار الفضة، تحليلات والتوقعات المستقبلية، فلازم تكمل معايا الفيديو لآخر ثانية عشان تعرف المفاجأة اللي هقولها لك في النهاية. قبل ما نبدأ صلي على النبي عليه الصلاة والسلام ويلا بينا. بص يا نجم، احنا اتعودنا ان الدهب هو اللي بيعمل الحركات دي، لكن الفضة قررت تدخل السباق وتقول لنا أنا كمان موجودة يا جماعة، وكل يوم تصحى تلاقيها طالعة لفوق كأنها على سلم كهرباء. النهارده هتكلم عن أسعار الفضة في مصر، وأنا نستنى شوية لحد ما تهدى الأسعار. ولو ناوي تشتري ايه بالظبط؟ فضة خام، سبائك، ولا خواتم مكتوب عليها حب كزوز؟ طيب بالنسبة لأسعار الفضة بوقت تسجيل الفيديو، أونصة الفضة ب 1896 جنيه ونص، تقريبا كده 34 دولار. جرام الفضة النقية خالص عيار 999 ب 61 جنيه، والفضة الاسترليني عيار 925 ب 56 جنيه، والفضة العملات عيار 900 ب 55 جنيه، وفضة المجوهرات عيار 800 ب 49 جنيه. يعني لو عاوز تهدي حد خاتم فضة لازم تكون مستعد تدفع تقريبا 125 جنيه للجرام بالمصنعية، وده مبلغ مش قليل بصراحة. طيب هل الوقت مناسب للشراء؟ هنا بقى السؤال اللي بيشغل الكل. تعال نحط السيناريوهات كده قدامك. لو انت مستثمر وبتدور على حاجة تحتفظ بيها لفترة طويلة، الفضة اختيار حلو جدا، بس لازم تكون مستعد لتقلبات السوق. لو انت بتشتري للزينة فخليك ذكي واستنى شوية، لان الاسعار ممكن تهدى لو حصل هبوط عالمي. لو عايز تشتري سبائك يبقى لازم تكون عارف ان السبائك بتختلف حسب الوزن، وسعرها ممكن يكون اغلى بسبب التصنيع. لو ناوي تتاجر فيها لازم تبقى فاهم حركة الاسعار كويس، لان السوق فيه صعود وهبوط. لو داخل تشتري وخلاص فكر مرتين، لان مش اي وقت بيكون مناسب. بالنسبة بقى لتوقعات أسعار الفضة، المحللين بيقولوا إن الفضة ممكن تكمل في صعود سعرها لو استمر الطلب العالمي عليها، خاصة مع خوف المستثمرين من التضخم. لكن في نفس الوقت أي هبوط مفاجئ في سعر الدولار أو أي انفتاح اقتصادي ممكن تخلي الأسعار تنزل شوية. وهنا هنشوف 2 سيناريو. أول واحد استمرار الارتفاع، لو التضخم زاد والطلب فضل عالي الفضة هتفضل أغلى وأغلى. والسيناريو التاني التراجع البسيط، يعني لو حصل استقرار اقتصادي ممكن الأسعار تهدى شوية. الخلاصة تابع السوق، متتسرعش في الشراء، واستشير خبراء قبل ما تاخد قرار كبير. طيب سؤال هنا مهم جدا ولازم اجاوبك عليه، ازاي تشتري الفضة بشكل ذكي؟ عندك هنا 4 حاجات لازم تعملهم. اختار المكان الصح، اشتري من اماكن موثوقة وتكون متأكد من الاسعار، وتكون بعد كده متابع الاسعار اول باول. السوق متغير فلازم تكون دايما متابع الاسعار. وتالت حاجه ما تشتريش بكميات كبيره مره واحده، لو مش مستعجل اشتري على مراحل. ورابع حاجه اقولها لك دلوقتي، خد بالك من المصنعيه لانها بتفرق جامد في السعر. ودلوقتي لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناه، وتقول لي رايك في التعليقات. هل شايف ان الفضه استثمار كويس دلوقتي ولا لا؟ وكمان عايزك تتفرج على الفيديو اللي قبل كده هتلاقيه قدامك على الشاشه، دوس عليه وشوفه حالا. هتشوف فيه كمية معلومات مهمة جدا أكيد هتفيدك، وأشوفك إن شاء الله الفيديو اللي جاي. يلا سلام.